ليش يصير عندنا قحة؟ شوف يعني من يدخل جسم غريب سواء ماء أو قطعة أكل أو أي شيء للمجرى الهوائي، المجرى الهوائي اسمه هوائي مخصص لدخول الهواء من الفم والأنف يروح للرئتين، هذا المجرى بحساسات للجسم الغريب اللي يكون غير الهواء، سواء أتربة، قطعة أكل أو شربة ماء، قطرات ماء، خوش يعني، فبالتالي راح تبدأ القحة. شنو القحة؟ اللي هي عبارة عن قوة هوائية تخرج من الرئتين حتى تفتح هذا الجسم ويخرج لبرا، فهاي سبب القحة. أما إذا تستمر القحة عند شخص متعرض للزكام ونشلة وغيرها، هذا الشخص بالواقع عنده إفرازات مخاطية بداخل المجرى الهوائي، فبالتالي القحة تستمر لحين ما تروح وتزيل هاي الترشحات المخاطية.